أنا بعطيك قصة. صارت عام 1409 قبل أزمة العراق، أزمة العراق والكويت. هذا واحد اسمه خالد من أهل الكويت، رجال ملي وعنده دراهم ووظيفته زينة وخواله عراقية، خواله عراقية وش اسمه، عنده أملاك، عنده مزارع في العراق، وعنده أراضي وعنده بيت في العراق. كل فترة يروح يزور خواله ومبسوط هناك في العراق. هالوكاد هالمرة عام 1409 قبل دخول العراق للكويت بأسبوع راح الخوال. حلو. ويوم جاء عند خواله وجلس أسبوع للغزو على الكويت، ما عاد يقدر يروح. بلش عنده حرمة وعنده ولد في الكويت، ولا يدري شو الوضع اصلا، ما يدري شو الوضع وش صار فيهم. لا حول. حطوه خواله في المزرعه، قال اركض لين نشوف شو الوضع، يمكن ان شاء الله الامور بسيطه وتنحل خلال شهر شهرين. الوكاد جلس 3 شهور، 3 شهور راحت عليه سنين راحت سنين وما يدري عن عياله، ما يدري عن عياله. قال يجي خوال، قال يا خوالي خلاص انا طفح الكيل، انا رايح للكويت، رايح الله لا يعقب شر، والعاني والله ما ادري شو وضعهم والوضع صعب. قالوا طيب خلينا نشوف لك طريقه. الوكاد قالوا بنهرب. تعدى المراكز، تعدى يوم جاء عند الحد السعودي، باقي 10 كيلو في منطقه بين الحد السعودي والحد العراقي فاضيه، خلاص هم وصلوا حدهم، نزلوه على وراح يمشي على رجله. قال سنع نفسك، قال سنع نفسك. قال القوات بعد ما راحوا يخلصوا الى القوات العراقيه جايه واخذته. هو كويتي، سلموه لاقرب مركز، دروا انه كويتي، قال انت جاسوس ما في الله، ودوه سجن ابو غريب لين محاكمته تخلص. راح سجن ابو غريب وارتفعت محاكمته للرئاسه وجت بعوده بحكم الاعدام عليه. لا اله الا الله. هو بلش الحين ما ادري ايش السالفه، حطوه في عنبر المعدمين كلهم ويهرج اخويا انا شو اسوي. قال فيه واحد قايد سجن ابو غريب اسمه العميد زهير، حاول انك تتواصل معه. زهير هذا يستلم 5 ايام ويسلم شهر. قالوا بيجي بس عاد ما ادري متى يجي، وكل شويه يسال العميد زهير وين، يسال الافراد العسكر. قالوا بيجي الوكاد. يوم جاء العميد زهير ويجي العسكر، قال يا ولد في واحد كويتي اشغلنا شغله يباك كل يوم يسال عنك. قال هاتوا جيبوا. جاء عند العميد زهير في المكتب، قال يا عميد انا سالفتي كذا انا خوالي عراقيين وانا كل 6 شهور اجي للعراق وعندي املاك وانا والله لاني بجاسوس ولا لي دخل في الموضوع هذا كله ولا حتى ما دريت عن قال العميد زهير طيب ايش ما يسوي؟ قال انا بكتب لك املاكي كل ابوها لك اللي في العراق، مزارعي وراضي وبيتي كل شيء بكتبها لك، وباك تخفض من حكم الاعدام تحطني مؤبد، سجن مؤبد على الاقل يجي فيه امل يعيش. قال العميد زهير زين نشوف. راح طلع بعد شهر، جاك معود العميد زهير استلام. يوم جاء في استلامه قال انا خلاص ما عندي مشكله، تروح معي بهربك اطلعك ووديك وتفرغ الارض باسم بنتي. هو ما له الا بنت واحده اسمها رغد. قال ابيك تفرغها رغد الاراضي وكل شيء. قال زين، لبس جندي وطلع من السجن راح البيت العميد زهير، عليه حرس وقايد ما بسيط تبع حزب البعث وتبع الوكاد. انه داخل يوم جاء في البيت قال للحرمه والبنت هذا مسجون انتبهوا له، انا ما اقدر اطلع قدام الحرس، خلوه عندكم واعتنوا به لين نفرغ الاراضي ونفرغ الدنيا. افرغ الدنيا باسم رغد بعد 5 ايام. رغد يوم جت استغربت، راحت للكويتي قالت وش الموضوع؟ قال الموضوع اني افرغ لك الدنيا هذه ويحكم علي يزبطني بودس مؤبد. راحت لابوه قالت شو اسوي؟ قال هذا معدم، انا باخذ املاكه وبخليه يروح مع المعدمين ما حد. شوف قالت لا، اما تسوي لها اللي قلته وعدتها به ولا رحت الداخليه وعلمت بلغتي. ما في 2 خطين، هي هذا جيده ما يقول. قال طيب كيف الحين تدبري لي عذر؟ قال دق على المستشفى اللي تبع سجن ابو غريب اللي فيه المساجين وشوف من اللي توفى ومن اللي حالته قريبة وفاة، حالة حرجة عنده، وحطه باسمه. يا سلام. دق هو على المستشفى قال عندنا واحد من الجنسيات العربية اللي كانت مسجونة حالته حرجة جدا، الليلة بكرة يموت. قال بلغوني إذا مات. جاء اليوم الثاني يدقون على المستشفى، قال الرجال مات. قال انقلوا بإسعاف دايركت للسجن عندي. هذا مات ودقوا عليه المستشفى قالوا خلاص مات، وداه للعنبر اللي هو زنزانة
الكويتي هذا سجلوا اوراقه، خلصوا اموره، طلعوا له شهاده وفاه ان انت حكم. رجع البنت في البيت والكويتي عنده، قال الحين يا بنتي انت ورطتيني. الرجال الحين ميت، احنا كيف نسوي به؟ قالت انت مسؤول في دوله، عندك سيارات حكوميه، واكتب له ورقه عدم الممانعه ولبس حرمه، وخل واحد من العسكر يوديه لوين؟ يوديه للحد السعودي. حلو؟ قال من اللي يوديه؟ قالت الحارس الشخصي حقي، الحارس الشخصي من يوم انها صغيره هو معها تثق بي. وهذا كتم فيه. اي بس اعطته وعد، قالت الحارس الشخصي اذا مات ولا جاء على شيء تراك انت حياتك بحياته، انا يعلم يطيب، يعني لازم توصل. طيب يوم جو بيمشي تنادي الكويتي، قالت بعطيك بيت شعر تحفظه، لا جيت عند الحد السعودي تعطيه الحارس الشخصي تبلغه بالبيت الشعر هذا عشان ادري انك تجاوزت الحد. تضمن. راحوا يوم وصلوا الحد، هو ينزل قال الكويتي وقف دقيقه بعطيك بيت شعر، ترى بيت الشعر هذا في حياتك لازم تقوله الرغد. قال حفظ البيت، قال اعطيني حفظ البيت. راح الكويتي تدخل سلم نفسه للسلطات السعوديه وراح لديرت. الكلام هذا عام كم؟ 1410 تقريبا. من الكويت للسعوديه. صار يتواصل مع خواله يسأل عن رغد هذه. رغد هذه تزوجت واحد من كبار الضباط على وقت صدام. 2003 جاء سقوط صدام وكل اللي معه، حزبه كله عسكر ودنيا. رغد ابوها اطلقوا على النار وصابته اصابه في ظهره شبه شلل، يعني مقعد. امها ماتت، الضابط رجالها مات وعندها ولد منه. سكنت في بيت شعبي، حالتها يرثى لها، اخذت لها تبيع خرده وما خرده ماديه تعبان. هو ذاك سال خالد الكويتي، سال خوال قال وضعها صعب، قال طلعوها وسكنونها في بيت مكيف ودراهمها كل شيء على حساب. حقها الراس وانا معروف. مصاريفها الشهريه لا تشتغل على حساب. الوكاد وابطا معها اخذ له فتره، قالوا لنا بنروح للسويد، يقولون خوال كويتي. قالوا احنا بنهاجر للسويد. قال تاخذون رغد معكم وابوها وولدها على حسابي الخاص. الوكاد وداه السويد 640,000 قيمتها، تكلفتها كلها. رد له الدين وراحت للسويد. والله مثل رد المعروف. والله ابيض وجه هذا. اللي يقول لك حالته حرجه هذا مات.